السلام عليكم الاخوان الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم نهار جديد وفيديو جديد على القناة. جبت لكم الجديد ديال الخياطة بالطبع لسنه 2023، جديد القفطان والتكشيطه، اخر ما كاين لسنه 2023. تكاشط شي حاجة اللي هي زوينه، انيقين هماويين كيف ما كتشوفوا معايا. يعني جبت لكم الجديد في الطرز، الجديد في الخياطه، الجديد في التنبات. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت اليوم تنال الاعجاب ديالكم. راه حطيت لكم تشكيله متنوعة باش نرضي بها جميع الاذواق. ولا عجبكم la vidéo ديالي اخوتي، ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. كنطلب منكم ال partage مع الاهل والاصحاب. وإلا عجبكم الفيديو ديالي خليو لي شي commentaire اللي يكون محفز. وكنرحب بالمشتركين الجداد والقدام، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، شرفتوني على القناة. كنشكركم على المشاهدة والمتابعة ديالكم والله يخطيكم عليا. وكنرحب بالجاليه المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، شرفتوني. نخليكم مع البقية ديال الفيديو، راه شي حاجة يعني فيها موديلات زويونين. كنطلب منكم تتبعوا la vidéo ديالي من الاول حتى الاخير، راه فيه موديلات بزاف بزاف غتستافدوا منهم. كاين اللي كيبغي يخيط شي قفطان ولا تكشيطه كيبقى حاير لا من ناحية ديال اللون، لا من ناحية ديال الخياطه، لا من ناحية ديال الطرز التنبات. انا حطيت لكم تشكيله متنوعة كنرضي بها جميع الاذواق. اي وحده بغات شي حاجة راه غتصيبها في هذا la vidéo هذا. كنشكركم على المتابعة ديالكم وفرجه ممتعة والله يخطيكم عليا. آه يا لالا وصلت على نبي.